هاي. النهارده عايزه اتكلم في موضوع، هو ان انت راضي على الحاجه اللي انت فيها بجد. انت راضي عن حياتك دلوقتي؟ انت حاسس الحاجات اللي عندك دلوقتي هي كان مكفياك؟ حاسس انك انت مبسوط؟ حاسس انك انت مش لما بتشوف حاجه في ايد حد بتقعد تقول انا عايزه حتى لو انت مش محتاجها؟ الفكره مش فكره ان يبقى عندي حاجات كتير قوي، ولا ان انا يبقى حاجات عندي قليله في حياتي وانا ساكت بس بحسد الناس اللي حواليا عشان عندهم حاجات تانية، رغم الناس التانية دي ممكن يكونوا بيسعوا اكتر مني. ممكن الناس التانية دي تكون بتشتغل اكتر مني. ممكن الناس التانية دي تكون اشطر مني، مش اشطر مني عشان هم بس شاطرين، لا عشان هم بيجتهدوا. فانا مش عايزه اوصل للحياة دي كلها بس وانا عايزه انام، يعني عايزه انام والحياة دي اصحى الصبح ابقى موجوده عندي الحياة دي. لو مش موجوده عندي فانا حاسس بعدم رضا، حاسس ان حياتي مش حلوه. طب لو انا كل حاجه بجيبها انا محتاجها، وعندك حاله من عدم الرضا برضو، انا حاسه انا مفيش حاجه مكفياني. ليه؟ عشان انت لما بتجيب الحاجه مش بتسال نفسك انا عايزها ولا مش عايزها. انا دلوقتي عجباني عربيه، عجباني شنطه، عجباني جاكيت، عجبني اي حاجه انا عايزاها، انا بسال نفسي هل انا عايزاها؟ هل انا محتاجاها؟ هل حاسه لو هي جايه تضيف لي او انا حاسه انا عايزه اشتريها عشان هي عايزه عجباني انا وعايزه اشتريها، ولا بشتري الحاجة عشان خاطر فلان يقول لي الجاكيت التحفة الغالي ده جايبه منين؟ بشتري الحاجة دي عشان مثلا لما اقعد جنب الناس دي ما تقعدش تقول لي انت الجاكيت بتاعك ماله عادي كده ليه، رغم ان ممكن الجاكيت العادي ده هو عاجبك انتي، بس انتي بتفضلي تجيبي الحاجات اللي هي مش عاجباكي او الغالية او اللي انتي بتشوفيها مع ناس تانية عشان بس الناس اللي حواليكي ترضى عليكي. طب انتي راضية من جوه؟ لا. حاسة ان في جوه رضا كده على الحاجات اللي عندك؟ لا. على فكرة ممكن يكون في ناس عندها حاجة قليلة وراضية بيها، وفي ناس تانية عندها حاجة كبيرة مش مقدرها. ليه؟ عشان هو مش جايبها عشان هو حاسس ان هو عايزها، هو جايبها لمجرد بس الناس تقولي ان هو جايبها. وفعلا في ناس كده. يعني انا دلوقتي انا معايا دلوقتي عربية غالية قوي وحلوة قوي، تمام. في شخص تاني معاه توك توك حلو قوي، اكيد العربية غالية. معايا عربية بي ام ان شاء الله، يعني معايا عربية بي ام دبليو، حلو. وانت معاك توك توك. انا جبتها العربيه دي جبتها عشان بس وسط صحابي انا معايا عربيه حتى لو انا مش عايزها او هي مش فارقالي. والتاني الشخص اللي جايب التوك توك ده فجايبها عشان هو نفسه وحوش فلوس ان هو يجيب التوك توك، حلو. هو بقى كل يوم مهتم بيها، بيمسحها، بيخاف عليها تتخدش، بيشيلها في جراج، رغم ان هو ده التوك توك، حلو. انا معايا عربيتي سايبها عادي في الشارع، اي حد عايز يطلع عليها يخربشها، يعمل اي حاجه، اي حد ممكن يقعد عليها، ممكن انا اي حد يخبطها لي، مفيش اي مشاكل. ليه؟ عشان مش مقدرها، سايبها مطربه. فحتى لو هي اغلى وغاليه عن التوك توك، بس انا بهتم بالتوك توك. ليه؟ عشان انا جايباه عشان انا محتاجاه، او عشان انا عايزاه، او عشان انا كنت مستنيه قوي يجي، او انا كنت محوش له قوي ومستنيه يجي عشان يبقى عندي الحاجه دي. لكن الشخص التاني ايه اللي مخليه مش مهتم بالعربيه رغم العربيه غاليه قوي؟ ان هو حاسس ان هو حاجه عاديه. ايه يعني معايا عربيه؟ مش جايبها عشان هو عايزها. فاللي مش بيخلينا نكون راضيين عن الحاجه اللي في ايدينا، او مش راضيين عن حياتنا وحاسين ان احنا قليلين، ان مهما نعمل مفيش حاجه ترضيني، ان انت مش بتجيب الحاجه وانت حاسس بقيمتها. انت بتجيبها لمجرد ان الناس قالت لك في النهارده حاجه نازله جديده فانا عايزه انزل اشتريها بسرعه. ترند، يعني بنجيب الحاجه على اساس ان هو ترند، مش بنجيبه عشان انا حاسس ان انا محتاجه او مش محتاجه. هل انا محتاجه اشتري دلوقتي مثلا الحاجه اللي مشتريها دي؟ لا. طب بشتريها ليه؟ انا بشتريها وخلاص عشان لما انزلها، لما اركبها، لما البسها، الناس تقول لي واو انتي مشتريها، طب بجد، طب برافو، طب حلوه قوي، طب جميله. بس كده في الاخر مش هتحتاجها اصلا. فده اللي احنا بنجري وراه. لكن الشخص اللي عنده رضا في حياته وحاسس ان هو راضي عن حياته، هو لما بيعوز الحاجه بيشتريها، لو مش عايزها مش بيشتريها. مش بنشتريها عشان الناس تقول لنا برافو، احنا بنشتريها عشان احنا عايزينها ولا لا. حس بالقيمة الحاجة اللي بتشتريها او الحاجة اللي معاك او الحاجة اللي في حياتك، حتى لو انجاز صغير بتعمله. خليك راضي عن ان انت عملته، لان مش كلنا قادرين نعمل كده.